انا هنا كاس ولا ما بقات عندي الحقوق في بلادي، البلاد ديالي ما بقاش عندي فيها الحق. مزيان طفيو العافية، ملي بغينا طفيناها البارح، اليوم بغا يشعلوها، حنا غادي نشعلوها. انا هنا جالس وغدا ما كاينش قنطوح اللي غادي يخرج. انا كنطالب الحقوق ديالي، انا مواطن، انا مواطن كنطالب الحقوق ديالي. ها تقول غنتفرق مع شي واحد اليوم انا، اللهم هذا منكر. يلاه يجيو الجدارميه، يجيو البوليس، يجيو السيمي، يجيو المخازنيه، يجي قرينا لك حاجة تضربني انا وياهم. يلاه هادشي اللي بغاو انا معاهم، هادشي اللي بغاو انا معاهم، هادشي اللي بغاو انا معاهم. انا تضربني معاهم انا. خلي هذاك يخرج الحي. حي حي انا الدين انا. خليه غير هذا يخرج. خليه. انا معاود الشوهه، انا معاود. اذا من امام البارك البلدي بمدينة القليعه، كما كتشوفوا المواطن يخدم ازيد من 10 سنين مع المجلس البلدي بمدينة القليعه، اليوم كيتم الطرد ديالو من طرف رئيس جماعة القليعه اللي كان كيقول لهم من قبل ان القرار من عند عامل عماله انزكان يتملول هو السبب ديال هذا الطرد ديالكم وهذا الواجب الشهري ديالكم زعما تخلصتوا منه. عامل هو المسؤول. من بعد ما جلسوا هاد الناس مع الكاتب العام عامل انزكان يتملول اللي وضح لهم مجموعة من الامور، ان جات مذكره وزارية اللي قالت لجميع المجالس البلدية باش انهم يقتصدوا في الميزانيات ديالهم لان عام استثنائي هذا ومجموعة من الامور. كنعرفوا مجموعة من الجماعات اللي انها دارت حل البلديات واقتصدات وما قصاتش عمال الانعاش او عمال النظافة او العمال اللي كيخدموا كيتطوعوا معاهم في البيروات. حنا في جامعه القليعه هنايا هاد الناس ما عرفناش واش مخلوضين في هاد الميزانية ديال هاد عمال النظافة او ما يسمون بعمال الانعاش، حتى كيتم كيديروا لهم بعض، كيتاخذوا بعض القرارات ان يخدموا 6 ايام ويجلسوا الشهر كامل والناس واش يطردوا وكل واحد كيفاش تعاملوا معاه. هاد الناس راه محقورين واحد الدرجة اللي هي ما كتصورش. راه فاش كيجيو عند هاد المسؤول ما كيعطيهمش وقت، ما كيستقبلهمش، ما كيعطيهم حتى شي حل يديروا معاهم ماشي حل ما عطاوش. طردوا الناس اللي خدامين ازيد من 10 سنين ومخدمين الناس اللي يلاه بداو باقيين جداد ما عندهم حتى شي عام. ما عرفتش انا كيفاش كيديروا لهاد المسؤولين. السيد هذا راه انتم كتشوفوا واحد الهستيريا، هذا السيد الا حرق راسو ولا وقعت ليه شي حاجة راه كتحملوا مسؤوليتهم. انا ما كنحملش المسؤولية لرئيس الجامعة القليعه ولا، لانه راه غير منتخب عنده 5 سنين وغيزيد في حاله، ولكن راه كنحمل المسؤولية الداخلية، كنحمل المسؤولية السلطات المحلية، كنحمل المسؤولية القائد، كنحمل المسؤولية الباشا، كنحمل المسؤولية العامل عماله انزكان يتملون. انا كنحمل المسؤولية الداخلية السلطات المحلية لمن كنحمل المسؤولية، لانكم نتوما اللي في يديكم الحل، ماشي رئيس الجامعة. رئيس الجامعة راه كيمارس غير السياسة، عنده هو منتخب عنده 5 سنين، واش ينتخبوا عليه الناس باش ذاك الكرسي ولا ما ينتخبوش، راه هو ما اشلان. ولكن نتوما اللي كتسيروا البلاد راه كتحملوا المسؤولية ديال هادشي اللي كيوقع في هاد البلاد. كلشي partage، كلشي partager اخوان. هاد الشاب هذا اللي لابس tenue احمر، ام ديالو راه كتعاني بالسرطان، وما كاينش اللي خدام عليهم، ما كاينش اللي صرف عليهم، ما والو. الا ما جابش هو لقمة العيش راه ما كاينش اللي غادي يدخلها عليهم. انا راه زرتو شخصيا لدارهم. هاد السيد كذلك راه شحال هو خدام زياد من 10 سنين. هاد السيد انا مسكين حتى هو راه خدام معاهم لسنين. راه حشومه حشومه هاد الظلم اللي كيتعرضوا ليه هاد الناس، حشومه هاد الظلم اللي كيتعرضوا ليه هاد الناس، والله الا حشومه وعبارة. الله انا تقهرنا صافي، انا تقهرنا صافي، صافي تقهرنا صافي، حنا تقهرنا صافي، حنا غنجيبوا l'essence وغنحرقوا ريوسنا وغيتحملوا المسؤولية ديالنا هاد الناس هادو اللي ما بغاوش يديروا معنا الحل. صافي حنا تقهرنا صافي، حنا تقهرنا صافي، وصلت لينا الحد صافي. شوفوا العمر ديالو في الثاني اخر المطاف كيجي واحد اللي قد ولدي كيقول لك احقا ما تحقا، ديروا اللي بغيتو، حنا غنديروا اللي بغينا. واش هادي la carte مغربية عباد الله؟ وكيفاش ما غاديش يضربكم الزلزال وعباد الله؟ واش نتوما مسلمين؟ كيفاش ما بغيتوش الزلزال يضربكم؟ راه نتوما منكر هذا، راه كتمرسوا علينا الظلم، راه تخيطوا علينا، راه بينكم وبين الله. كيفاش ما بغيتوش الزلزال يضربكم عباد الله؟ راه بغينا التسونامي يضربكم ماشي غير الزلزال. تا عندكم الحل بحال هذاك اللي غاش واحد الكامون كيقول ليه هاي كامون وانت غادي يسقط، انت غادي يسقط، كانوا ما كيتسقى وحنا ما عندنا الحقوق ديالنا. هاي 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 وست ايام في الشهر، وعندي الاسبقيه في هذه الخدمة هذه، وعندي الاسبقيه في هذه الخدمة هذه، هذه الخدمة هذه عندي فيها الاسبقيه انا، هذه الخدمة عندي فيها الاسبقيه انا. وفي قال لك اسيدي 6 ايام في الشهر، لا نبالي، لكن نقول له ما كاين مشكل، هضرنا على 6 ايام في الشهر. قال لك انا حتى البارح علاش تقول لهم كون كنتي طبيب كون احترمتك، كون كنتي طبيب كون احترمتك. هي قالها، واش قال انا كاش الاخوان؟ قالها قالها قالها. لا لا شهدوا بالحق. اش قال لك؟ قال لك اسيدي قلت له علاش ما كتحترموناش حنا؟ قال لك كون كنتي طبيب كون احترمتك. قال هاد الهضرة هادي، قالها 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 مصطفى، قالها قالها. شكون هذا اللي قالها؟ شكون؟ قالها طارق. اش كيكون هذا؟ موظف، موظف في المستودع البلدي، طبيب كون احترمتك في المستودع الاموال. وجينا هنا وهضرنا معاه باللطافه، وجا البارح عاوتاني يسالوا العافية. ما نواد ما نواد وانا تشوف وما تفاوي خصها تشوف السجن، السجن اللي خصموا مع هاد الناس هادو، اللي خصنا نشربوا مع هادو. قال لك البارح طارق كون كنتي طبيب احترمتك، كون كنتي طبيب. واليوم الصباح حنا حتى هضرنا البارح بغينا نبردو، منين جا لقانا كيهضر مع سميتو مع المنصوري. راه هذا واحد منا خصو يهضر حتى هو، راه هذا حتى هو ينعش، راه خصو يهضر حتى هو، راه هو عارف المشاكل ديالها اكثر من اي واحد، هو عارف كلشي. ها ولا الا كتستافد ما عرفناش، الا كتستافد ما عندناش، انت كتستافد ماشي بحالنا. في الصف ديالي كتستافد، كتستافد معلوم، كتستافد. علاش ما كتستافدش؟ كتستافد. ايوا صافي، السلام عليكم. غير قانوني، كتستافد بطريقة غير قانونية. ما نحيدو شكون انا؟ حيدو وزارة الداخلية اللي حطمو العاملو وبيكيزو، راه حنا عارفنا غير ضعفاء. الله هو القوي، ولكن انتم تغيتوا علينا يا حسن، انتم كاملين اللي في الفرق تغيتوا علينا، كاملين تغيتوا علينا. انت براسك، انت براسك فاش ديتوني المنتج. قائد ملحقة الإدارية الأولى بمدينة القليعة، باشا مدينة القليعة، عامل عمالة إسكان 8 مليون. كنحمل المسؤولية الداخلية، كنحمل المسؤولية للسلطات المحلية من هذا المنبر، كنحمل المسؤولية للسلطات المحلية، كنحمل المسؤولية للداخلية. إلا وقعت شي كارثة، إلا هاد عمال النظافة، إلا حرك شي واحد فيهم راسهم، ولا وقعت ليه شي حاجة كما كيقولوا بأن غيديروا غيفعلوا، هادشي اللي ما بغيناش نوصلوا ليه وما بغيناهمش يوصلوا لهاد الدرجة. لهذا كنتمنى من المسؤولين، مسؤولين السلطات المحلية، المسؤولين في العمالة، المسؤولين ديال الداخلية، خدام هذه الدولة، أنكم تدخلوا. أما رئيس الجامعة فهو منتخب سياسي كيمارس السياسة، ومن حقه يمارس السياسة، ومن حقه يدخل اللي بغا، ومن حقه يخرج اللي بغا. نتوما قلتوا لهم، صيفطوا لهم مذكره وزارية باش يقتصدوا في الميزانية، ولكن هاد الناس اشنو كيديروا من قبل في هاد عمال النظافة، كيفاش كيجيروا الامور ديال عمال النظافة الله اعلم. فانتوما كمسؤولين اللي كتحملوا المسؤولية اللي خصكم ديروا خدمتكم، راه حشومه وعيب وعار عليكم اننا. نشوفوا عمال النظافة اللي كتقولوا ان هاد الناس راهم كيستحقوا الكثير، وتجوا تحقروهم بهذه الطريقة وتجوا تطردوهم بهذه الطريقة وتتعاملوا معاهم بهذه الطريقة. والله الا حشومه وعيب وعار عليكم. انا ما كنحملش المسؤولية لهادو ديال الجماعة اكثر ما كنحملها المسؤولين ديال الداخلية، السلطات المحلية بالمنطقة. الا وقعت شي كارثة لهاد الناس راه كتحملوا فيها المسؤولية الكاملة، كتحملوا المسؤولية الكاملة. العامل قبلنا كان اسمع لي كمل هضرتي. قبلنا قال لي ما كايناش هاد الوضع، كاينه المذكرة من وزارة الداخلية كتقول كاع الجماعة اللي يطبق في الميزانية ديالهم، ما قلناش لهم يطردوا عمال الانعاش ينقصوهم. هاد الناس هادو علاش ما ينقصوا شي حاجة اخرى؟ دوك المهرجانات ديال المديح وداك الشيء اللي كيعطيو المال، علاش ما ينقصوهم؟ علاش علينا غير حنا ولكن هذا رزقنا بيد الله، وهذا رزقنا رحنا جاب النهار الاول وما بغاوش يناقشوا معايا، ما بغاوش هذا الراجل ما بغاش كيحكوا علينا. راه كل واحد عنده صاحب الاختصاص، كل واحد عنده المهم ديالو. راه كاين ناس خدمتهم لي اجتماع، ما يمكنش يبقى ناس في البيرو. كما تعايق. شوف اسمعني، الظروف ديال الرئيس ما عندوش ظروف، ما عندوش شي حاجة علاش غادي نعذرو، لانني راه تكرار كيجيو 10 ايام 10 ايام 10 ايام كيدير لنا شوف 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 غادي نتلاقى مع بعض. شوف اخي الله يرحمك، حنا عارفين المشكل ديالنا، شي حل على المشكل ديالنا ولا السي عندنا، حيت حنا اللي مضرورين وهو اللي مضرنا. السي جي واجد كمسؤول كمنتخب سلطة عليه باش يمثلنا، حنا واحد الفئة في هذا المجتمع اللي مهمشين ومحقورين. حنا الاولى، حنا الاولى. واش هذا الرئيس حنا ماشي لا مهمش مهمش ومهمش ومقصي ومحقور. سعيد واش حنا نقولوا راه حنا تعامشين، هادشي ما كاينش. سعيد وسعيد انا انسان كيحس شوية بحكم الله، راه حنا راضيين بحكم الله، والله بحكم الجميع. ولكن هاد الناس هادو ما كيعرفوش الله، باش كيكذبوا ما كيعرفوش الله. كذابه فين كيعرفوا هاد الله؟ وهاد الكذابه كيقسم بالله بلي ما كانوش نقول واحد القضية، الحمد لله الحمد لله حنا راضيين به. لا الحصة عندنا ديالنا 15 ما كايناش ما كايناش 6 ايام في الشهر، كتخدم 6 ايام في الشهر 45 شهر. لا 15 لان علاش غير باش يديك مزيانه. حنا قابلينها، حنا قابلينها، حنا قابلينها. واش كل باقي الاخوان ما جاو. حنا بغينا الحل، ما بغيناش شي مشكل، بغينا الحل. هاد الناس يرجعونا نخدموا حيت حنا محتاجين. ديروا مع الرئيس يكون حاضر. حنا ما غنبقاوش يواجهوا مع الناس دابا يبقاو هنا. بغينا ما يواجهوش. واش هاد الرئيس هذا مقدس عندكم؟ اسمح لي اسمح لي، 10 ايام هادي ما دواش معنا، 10 ايام ما واجهناش، 10 ايام وحنا كنجيو لهنا بغينا شي حد شي مسؤول يواجهنا والو. الرئيس دابا مقابل المشاريع ديالو، مقابل القهوة والخبازه والمشاريع. علاش ما كاينين المشاريع؟ كاينين مقابل المشاريع ديالو. هذا الامر ديالي. خلينا في الموضوع الاساسي. الموضوع الاساسي خرجنا منه. موضوع هذا موضوع بحد ذاته، لا هذا موضوع لان الرئيس الاخوان كما كتشوفوا ان عمال الانعاش انهم كتواصل الاحتجاجات ديالهم من مقر جماعة القليعه، انهم كيجيو عند الرئيس مرارا وتكرارا بانه ما كيستقبلهمش وما تيناقشش معاهم. حاليا تواجد احد المستشارين علي سال، بغينا شي توضيح من على هذه المسالة هذه، على هذا الشيء اللي كيعيشوا هاد الناس. هذه المسالة باش القضية باش نحلوا لهم هذه المشكلة ديالهم، باش حتى الا كان شي حاجة يكون غير واحد التناوب في السيمانة 15 يوم باش يريكوبيريو، راه ما تيكون الحل ان شاء الله. حاليا باننا راه كلشي الناس عايشين هذه الازمة. هذا المسالة واش طرحت على المجلس، واش ناقشوا شي موضوع على حول هاد الناس هادو؟ على القضية ديال الميزانية ديال اللي كانت برمجت ديال العوامل الاعراضيه، ولكن جات قرار من الفوق، قرار من العامل. انا مشاو المجلس هذا مجبر باش يدير. مشينا عند العامل، مشينا عند العامل. القضية هذا القرار ماشي يعني داروا المجلس، ماشي داروا المجلس هو يعني عن خاطره، كاين شي حاجة. ولكن راه المجلس التدبير ديال الميزانية. هي راه خص يكون عقل في هذه الظرفية الحرجة. المذكرة الوزارية اللي جات ما قالتش لك انك تطرد العمال ديال النظافة، قالت لك تكايس على الميزانية. كنتي كتجيب الحلوة واتاي ب 1000 درهم ولا 1500 درهم ودير السلوده، كنتي كتخدم جوج باكيات ديال الستيلو، شي باكية. اسمعني هذيك الساعة كمل معايا. المذكرة الوزارية قالت لك تكايس، كنتي كتخسر في شي حاجة اكثر، خسر النص وخلي ما باقي. اما هاد الناس دير لهم الحل. كاينين جامعات اخرين، بلاتي اسمح لي نكمل، كاينين جامعات اخرين ما طردوش، شافوا الحل. واش 200 مليون اللي توزع على الاصلاح ديال الجامعة؟ حنا في هاد الظرفية مصلحة. اسمعني، حنا مقبلين على الانتخابات ياك، وفي هاد الظرفية كتمر السياسة. دابا عاد كيبان المنتخب السياسي، وعاد كيجي عند ولد الشعب وكيمشي عند الساكنة ويدق عليه ويسلم عليه ويعنقو هذه ياك. دابا المنتخب اسمعني، وحنا الرئيس يحكم. واسمعني المواطن عنده. اسمع الله يرحم الوالد. هاد 200 مليون اللي غادا تهز وغادا تمشي الاصلاح ديال الجامعة، حنا في حاجة ماسه دابا للجامعة ياك، عندنا مقر ديال الجامعة. اسمعني، واش حنا واش هذا العام ديال الازمة؟ بلاتي نكمل لك. واش هذا عام ديال الازمة ياك؟ هذا العام ديال الازمة علاش اسيدي غنمشي نقلب على 200 مليون نمشي نصلح بها الجامعة؟ علاش ما نخليها انايا حتى تفوت هذه الازمة ونشوفوا منين نجيبوها نصلحوا؟ علاش ديك 200 مليون ما تجي تصرف على هاد البوفريه والقلعه؟ راه ولا فيها الدود، راه خنزات، راه ولات عامرة بالزبل، راه الشارع الرئيسي. راه الميزانية عندها chaque rubrique اشنو القصص ديالهم، كاين ديال التجهيز، كاين ديال ال bureautique، كاين ديال عمر ديال النظافة، كاين ديال الموظفين. ما يمكنش نهز انا ديال واحد الميزانية ديال التجهيز ولا ديال الاصلاح ونحطها في. نقول لك واحد القضية، نقول لك واحد القضية واسمح لي. شتي هذا الرئيس؟ اسمعني انا كنهضر معاك، انا المسؤولية. واخا بلاتي الاخوان. اسمعني، علاش تكونوا علاش كل عضو ما كيهضرش ما كيمثلش الناس؟ علاش؟ لان كل واحد لاقي عليه preuve، ونهار داك العضو يجي يهضر يقول ها ال preuve ديالك اسكت ورجع للور. هذا الرئيس ولا كيدير؟ انا راسي عريان، انا واقف معاك راسي عريان. اسمح لي، يعني شوف الناس يجي. اسمعني، وهو كيقولها في مواقع التواصل، هو كيقولها. غنقول لك واحد الهضرة، واحد الحاجة انا بحاول نقولها لك. انا خدام مع هاد الناس. شوف انت في العهد ديالك فاش كنتي شديتي للباري مسؤول في الباري، واش انا كإنعاشي خدام ودرت الفيديو صورت المعاناة ديال العمال الانعاش، اش قلت لي فاش جيتي عندي؟ قلت لي انا اللي حاكم عليك، طردتيني. هذا الشيء ماشي دابا، واش هذا الشيء كاين ولا لا كاين؟ صافي السلام عليكم، وصافي شكون الله اللي كبير، الله اللي كبير. حنا ما عندناش شي منتخب اللي كيحمر الوجه. انا غنوريك دابا انت طردتيني العمل ديالي. ما كتطبقش القوانين ديال العمل، القوانين. واش انا خصني نسمع تصور الفيديو؟ لا، هادشي دليل، هادشي دليل، هادشي دليل، هادشي دليل. انا الدليل، انا الدليل، انا دابا جيبوا لي. انا قلت لك دابا هادشي. اييه، واه واه، راه ملي كنجي انا كنمشي لعندك وباش كنتي مسؤول انت براسك طردتيني من العمل ديالي. دابا جيتي باغي تجيب معايا الحل، انت براسك ما عرفتيني فاش ديتي المسؤولية. ما ضربتيش تحيدات لك الرضاعة، عاد جيتي دابا دير معايا الحل. اجي واش نعطيها لك، اجي واش نعطيها لك. حالة انفعال انه شوف هذا منتخب ياك، هذا منتخب عضو عنده مسؤولية. حنا بين هاد المنتخبون يهضروا على هاد الناس. علاش انا شوف، انا السؤال انا هذه ما بغاتش تخليها في دماغي. كاتب العام العمالة، ممثل عام العمالة كاين زكام، استقبلهم في بيرو وكل واحد عطاه الكلمة ديالو وخلاه يعبر يقول داكشي اللي عنده. هذا راه كاتب العام من العامل، والمنتخب اللي كان كيجر صندوق الميكا وكيتخطى القوادس وكيعوم في القوادس هنايا ما قدر يستقبل هذولا الشعب، ولا طلع ولا حتى هو ولا عنده المشاريع وعنده ما بقاش راضي بهذه الكوفريه. الناس اللي كندوروا معاه كيقول لنا ديروا، هذا الرئيس هذا كيقول لنا ديروا اللي عجبكم، حنا باغيين نخدموا كنطالبوا ما طلبناش شي حاجة كثيرة، وكيخرجوا يقولوا ما قلناش شي حاجة صعيبة عليهم مستحيلة، قلنا كنطالبوا اليوم اصاحبي. ملي كتدوي معاهم كيقول لك اسيدي شنو ديروا اللي عجبكم، واش هذا قانون؟ هذا حشومه هادشي راه عيب. كاين الله يبارك عليهم واحد المنتخب اللي هنايا. وين هذا؟ واش غنديرو؟ نشقو نشقو الفساد، نشقو الاستبداد. ما كاين لا فساد لا حتى شي حاجه، الانسان تتحل بالامور بالتي هي احسن، وتتحل الامور بالمناقشة. ما بغاوش يناقشوا معانا. شكون هو؟ اجي، واش انت غتمثلي تجي؟ واش انت دابا كتمثلي رايك؟ انا كنت مستشاره جماعية كندافع على الساكنة وعليكم انتم. وحنا كاع ما عرفنا كاع اصلا، ما عمرنا شفنا الصراحة. انا ما عمرني شفت في الجماعة، كنقسم لك فمي بالله، انا والله ما عارف لك واش جي الدورات وغادي تبقى الدورات كتجريو علينا، انا مستشاره جماعية من رئيسه التنمية البشرية. التنمية البشرية حنا من العين، من القليعه. انا اول مرة كنعرف. ايوا انا كنعرفك دايما. وانا اول مرة كنعرف. ايوا انت كتعرفني. تشرفني. تشرفينا. يلاه السلام. هاد الناس هادو دعيناهم الله، دعيناهم الله. السيد هذا دابا اللي جا كيهضر، هاد علي سالم هذا اللي جا كيهضر دابا، بغيت قال لك اسيدي انا بغيت ندير معاكم الحل، بغيت ندير وكيتباع. هاد السيد هذا كنت انا خدام تما كحارس في المستودع البلدي، وجا هاد السيد هذا درت واحد الفيديو كنهضر على عمال الانعاش، وجا عندي في الدري قال لي يا سعيد اجي عندي، واش انت اللي صورتي ذاك الفيديو؟ قلت له انا اللي صورته. قال لي علاش دير؟ قلت له انا خاص من المدني ندير اللي عجبني. قال لي لا راه انا اللي حاكم عليك. هذا عيسى المسؤول في المجلس البلدي اللي شفتو دابا معنا، اللي داز معنا دابا، وقمعني وطردني من امام بيرو ديال رئيس جماعة القليعه. هو من امام بيرو ديال رئيس جماعة القليعه. انا نفكرك يا ما كنتي كتلبس هاد السروال حتى عند الكرش، ياك يا ما كنتي على الكاسكيطه وخارج وكتدور عند الناس وعند الساكنة وتبوس لهم في الريوس وتقول لهم انا غادي نمثلكم وغندافعوا على الكادحين وغندافعوا على ال pauvres وغنحاربوا الفساد. ها فين هما اليوم؟ دافعتي على شي pauvre، دافعتي على شي كادح، دافعتي على سيادك عمال الانعاش الوطني، عمال النظافة اللي كنتي كتخرج في الاعياد وكتعطي النصائح للمواطنين. سيادنا عمال الانعاش الوطني، وسيادنا عمال الانعاش، وسيادنا سيادك عمال الانعاش الوطني. جيتي واجهتيهم، جيتي عطيتيهم شي مقترح، عطيتيهم شي حل، عطيتيهم شي بديل، عطيتيهم شي حاجة، ولا صافي تعطي الواد وشفوش ليك؟ درتي المشاريع، المشاريع هما الاهم دابا، هما الاولى. مي راه فكرة راه الناس كيجيو لهاد البيرو سمعتي، هذه الجماعة راه ديال الشعب، هذه الجماعة راه ديال الساكنة القليعه، هذه الجماعة ديال المواطنين، هذه الجماعة راه ماشي ديالك، هذه الجماعة راه اللي خصك تجي تكون فيها، ماشي تخرج. الا عندك شي اجتماع خصنا نعرفوا هذا الاجتماع وفين كاين هذا الاجتماع وسبب هذا الاجتماع، اشنو درتي، اش من اجتماع؟ من نهار جيتي وانت باك على تصاور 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 تصاور، حتى شي حاجة ما كايناش، وكثرت les faux comptes، كتجيشوا les faux comptes، كتجيشوا les faux comptes على الناس باش يوهموا الناس وباش يحاربوا الناس وباش يحاربوا الناس اللي كيدافعوا. ما جلسوش مع هاد الناس يناقشوهم، علاش ما جلسوش معاهم؟ علاش؟ انا اليوم راه هذا الرئيس لا يمثل ساكنة القليعه ابدا، ما كيمثل راسو، ما كيمثلش هاد سيادنا عمال النظافة اللي كيقول من شحال هادي. الا كان اليوم مسؤول، كان اليوم مسؤول على المواطنين، ويجي اليوم يتحاور مع هاد الناس كيما قال الكاتب العام ديال عماله الانسكان اللي تبلوا لي استقبل هاد الناس ودخلهم من المكتب ديال الاجتماعات وكل واحد عطاه الكلمة باش يقول ويعبر داكشي. اما حتى انت اللي كنتي ولد الكرتون وكنتي كتلبس صندالة وتدوس في الغيس والروينه والخنز، واجي دافع على هاد الناس، اجي دافع على هاد الناس وجلس معاهم وتواضع، ولا صافي صافي سالات ديك الهضرة ديال شحال هادي تعطي، صافي حققتي المكتسبات ديالك، صافي ضمنتي مستقبل، درتي المشاريع، درتي القهوة والمخبزه، وما خفي اعظم، وما خفي اعظم. ما كان عندك حتى شي حاجة، لو كنتي انت من الورث ولا شي لعبه، لو كان راه المحيط كامل ديالك بلا ما ندخلو في شي نقاش اخر، لو كان غيكون حتى هو بحال باش تقول لينا حنايا حنا راه عارفين عيننا كذلك. و déjà رفعتي بيا دعوه، déjà رفعتي بيا دعوه، شنو الدعوة ديالك؟ لا شاهدين بها، هذا الناس عارفين شنو كدير. صار من هاد السيد كيظلموه، هاد السيد كيظلموه، هاد الناس اللي قال لك كيهضر على حقهم مظلوم، هذا راه مظلوم، هذا مظلوم، هذا الاخ ديالنا مظلوم، وتعداو عليه العصابات ديال بيكيز اللي خدامه في الشركة، حيت كيفضح الفساد ديالكم، حيت ما كاينش اللي كان معاكم في هاد الساحة اللي غيحارب الفساد. هاد السيد راه كيكتشف الفساد وتعديتو عليه. هاد السيد راه كنحييه، حيت ما شفناش شي مستشار جماعي ولا شي عضو يجي يتعاون معنا بحال هاد السيد هذا. تحياتي ليه، هاد الراجل ولد الناس وفيه الانسانية وكيحس بينا. فينا هما هاد المسؤولين بحال هادو دابا ديال العدالة والتنمية. هذا ما لايش مولينيكس. هذا باه لاباس عليه دوزوه لهنا، هذا باه فقير دوزوه لهنا، هذا ولد فلان دوزوه هنا. ولا غنقول شي كلمة هي خارجه على القانون. السلام عليكم. صبرنا والو، ديروا اللي عجبكم. ها واحد من الضحايا حتى هو. لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. دعيناهم الله. لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. الناس اللي دعيناهم الله رحنا صافي، راه صافي. راه غنطلعوا الرباط، راه غنتجمعوا كاملين وغنطلعوا الرباط وغنمشيو نحتجوا قدام القصر. صافي هادشي اللي بقى لينا حنا، صافي عينا. الا ما بغاوش يديروا معنا حتى هاد الحل هذا راه غنطلعوا الرباط. شرب ويتحملوا المسؤولية ديالنا. شرب. هاد السيد الا وقعت ليه شي حاجة، هاد السيد الا وقعت ليه شي حاجة راه ما كنحملهاش انا لهاد المسؤول ديال 4 ريال، ما كنحملهاش ليه المسؤولية. هاد السيد الا وقعت ليه شي حاجة راه كنحمل المسؤولية القايد والباشا، الناس ديال الداخلية، السلطات المحلية، نتوما اللي خصكم تدخلوا تحلوا هذا المشكل. اما هذا راه منتخب كيمارس السياسة، هاد السيد راه كيمارس السياسة، ما كنحملوش المسؤولية. هاد السيد راه كان غيطيح حدا البار، كان غيتقب راسو بجنويه، هاد الجنويه كان غيتقب راسو. الدليل موجود. هاد السيد راه مشى شاب licence بغا يحرق راسو. هاد السيد شارك حوايجو، هادو والو. راه كنحملوكم المسؤولية، اما المنتخب والسياسة ما كنحملوهمش المسؤولية. الداخلية اللي خصها تحل هذا المشكل، والداخليه اللي خصها تدخل وتحل هذا المشكل، ما ترجعش للور وتخلي هاد الناس يعانيو. راه مواطنين هادو، مواطن انا راه عندهم بطاقة تعريف وطنية. هاي الناس هادو كيرغبونا في هذا الوطن. هاي البطاقة الوطنية باش كنا مواطنين. الا كنا مواطنين ديروا معنا الحل، ديروا معنا الحل. الداخلية اللي كتحمل المسؤولية، ونكررها، الداخلية اللي كتحمل المسؤولية. جيت حاجبات الناس هادو. الداخلية تجي دير شي لجنة وتجي تشوف ديك اللائحة، ديك الليستة ديال عمال النظافة، تجي تشوف دوك الليستة شكون خدام وشكون كيتخلص وشكون كيضرب الشطابه وشكون كيجمع الزبل وشكون خدام في البيروات وشكون اللي ما خدامش. راه يلاه تسربات وثيقة ماشي بزاف ديال واحد عنده شركة ديال البناوات وداخل كيتخلص. كاين قال لك لا هذاك واش حنا غنمشيو نقادو البيازه ب3 دراهم. اللهم علانية. ها هي. هذا راه تهرس في رجل، هذا راه داس عليه كاميو، هذا راه داس عليه كاميو ولاحو فين زكان، تا خمسات ليه الرجل، تا خمسات ليه الرجل، كون ماشي وما تسوقوش ليه، داروا ليه البيطادين والفاصمه وجابوه يلاحوه في الدار، تا زرقتو خمجات كتعطق عليه الرجل من هنا كتعطق عليه الاعاقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يجازيكم بخير. حنا ناشدوا جميع السلطات المحلية ولا اللي في الرباط ولا لجنة حقوق الانسان بانه هاد الناس طحنونا ودقدقونا وشردونا ومرضونا امراض نفسية وعائليه وظروفنا الاجتماعية، راه حنا كنموتوا من الجوع وكنضلوا حاشين ريوسنا في الطوارو ديال الزبل هذا، وكناكلوا من الطوارو الزبل. مناش كناكلوا؟ كنستقصوا كناكلوا من الطوارو الزبل. وانا كنقول وهادشي كنحملوه لجميع السلطات المحلية ولا اللي في الرباط ولا اللي في كلشي، راه حنا متشردين ومقصيين ومهلوكين ومطحونين مع رئيس عصابة اجراميه ديال المجرمين، ماشي رئيس جماعة، رئيس عصابة ديال المجرمين. وكاينين ناس اللي هما اشباح ما كيبانوش، عيب من الكنزه كيجيو يتخلصوا، واللي عطى 4000 راه كيعطوه العشاء، واللي ما عطاش 4000 راه كيقتلوه وكيبركوا عليه. وانا كنضرب الكيلومترات من اقليم شتوكا ايتباع الحدود ديال جماعة القليعه وكنمشي، والنهار الاخر كيصيفطني حتى الحدود ديال التونسية، والنهار الاخر كيصيفطني حتى المنتزه. خدمة 10 الناس كيعطوها لواحد، ولا ما خدمتيش كيقول لك راك برا. حنا واش حنا مغاربة؟ راه كيجيو الناس من الخارج ومن الاجانب وكيعطيهم الملك البقع والاراضي والتمويل، وحنا راه حنا كناكلوا من الطوارو ديال الزبل. وهاد الخدمة اللي خدم فيها هاد السيد، الناس كناكلوا هاد الخدمة اللي خدم فيها هاد السيد سبقتو فيها انا، وهاد المعاناة اللي كيعاني بها هذا عايش بها انا. الاخر الكابران ديالنا حنا اش كيدير مع الصباح؟ طلعوا بحال داك النعاس. ما بغيتش تطلع. لا بلاتي، لكن عارفوا حنا فين غادي يحطنا، كيدينا حتى الحلول تاع سيدي بيبي. كل غير كيقول لنا ودي ها انتم غادي تخدموا في بلاصة فلانيه، ديو ما قلت لكم كما كديروا جميع الشركات. كاين في الهونداج. سيدي الفال. الرئيس مشيتي تشرب وقال لك موقف. والسيد راه داير مشاريع عظمى كبيرة، وكنطالبوا في حساب عميق بانه هذا السيد مجرى النسيم ويتي ومخبزة أنوار واقع في فرنسا، والمشاريع في مارينا على ظهر اليتامى والمساكين والناس اللي مقتلين، وكيدير في الفيرمات وفي المشاريع ديالو انه هاد الانتخابات قريبه تجي ويرحل، ولكن خصو حساب عميق من طرف المسؤولين المتخصصين في الحسابات الجماعية والحسابات ديال العمالة. هذا الراجل انا دعيت الله، قول دعينا الله، دعينا الله، وهذا الراجل ديما كيديروا في الراجل. بالله عليكم واش هذا كيمثل حزب اسلامي؟ وانا اسمح لي، اخ هذا الدري خدام معاهم، هذا اخ هذا الدري خدام في عمال النظافة، كيضرب الشطابه في الشارع، عيان مسكين، مشى باش يجيب كاس الماء يشرب. اش قال لي اخويا كمل؟ قال لي سير راك بالدروج. مشى يجيب كاس الماء يشرب، مشى قال لي فين مشيتي نجيب كاس الماء نشرب، قال لي راك بالدروج. هذا كيمثل حزب اسلامي عباد الله، هذا مسؤول، هذا منتخب. وانا واش هاد الميزانية قليله على هاد الناس المتشردين الجائعين الضائعين، الناس اللي كيديروا هاد الشيء وكيديروا هاد الضلال؟ واش الميزانية قليله على المساكين اللي كيتخلاو 20,000 قل 60 ريال؟ والتوقف عن العمل ماشي دابا وفي هاد اللحظة ولا هاد الحصر، في شهر 3 وفي شهر 4 وفي شهر 2 ديال العام 2020 كتجي نهار الاثنين كيقول لك سير نهار الاثنين الاخر، وكتوقف 8 ايام بدون مخالفة، وكيبوانتوها وكيتخلصوها. كل واحد فينا كيوقفوا يومين 3 ايام 4 ايام قبل هذه الازمة، وكيبوانتوها وكيتخلصوا فيها، وكتقاضى 6000 سيمة، كانت تخدم فيها 6 ايام وكانت تخدم فيها 7 ايام بدون اي حجه كاينه قبل هذا الاقصاء هذا، وقبل 2021 2020 شهر 2 وشهر 3 وشهر 4 التوقف وشهر 5 على والو. خدم 6 ايام كانت تخدم فيها 7 ايام. دخلنا عليكم الله، واش حنا ولادنا غندو لهم من طوارو ديال الزبل؟ الناس كناكلو حنا من طوارو الزبل، وراه كاينين الناس المارشيات كناكلو القمامة ديال السياسة ديال هذا اكبر مجرم واكبر رئيس عصابة اجراميه. هذا راه مجرم، هذا مجرم خصو يحاسب ويعاقب. السلام عليكم. كما كتشوفوا الاخوان ان عمال النظافة انهم اليوم جاو احتجوا امام المقر ديال الرئيس اللي ديما ما موجود، غير موجود. كما كتشوفوا ديما كيجيو عند الرئيس ديال الجماعة، كيجيو عند رئيس الجماعة ما عمر استقبلهم ولا ناقش معاهم. عندهم عائلة، عندهم مشاكل كارين، الناس ما بقات ما تصرف. مسكين واحد عنده 2 دراهم في جيبو. هذا السيد هذا قسما بالله تيقسم كيقول لك 2 دراهم عندي في جيبي، 2 دراهم اللي عنده في جيبو، لا حول ولا قوة بالله. 40 ريال اللي في جيبي عباد الله، اش غناكل بها؟ غنوريها لكم. 40 ريال مشيت، لا حول ولا قوة بالله العظيم. ولكن العيب ديالنا حنا ومن المواطن اللي كيصوتوا، مواطن جاهل، جاهل ما قاري، مواطن ماشي امي، لا جاهل، مواطن جاهل. راه نهار جا كيطلب الناس ما وحيات عليه باش جينا حنا طلبناه، لا ما جاش عندنا. وما باقيش تشوف دابا. اسمح لي المسؤولية ديال هاد الناس كنحملها القايد والباشا والعماله والداخليه، هما اللي خصهم يتدخلوا ويحلوا المشكل ديال هاد الناس. الجمعيات الحقوقية، النقابات، المجتمع المدني، هاد الناس العاتق ديالكم ما خصناش نتخلاو عليهم. الا تخنينا عليهم اليوم، لان علاش هما اللي كيجمعوا الزبل ديالنا، هما اللي كيجمعوا الخنز ديالنا. هاد الناس خصنا نوقفوا معاهم، خصنا نكونوا في جنبهم. خصنا نوقفوا معاهم، خصنا نكونوا لحمه واحدة، ما خصناش نتخلاو على هاد الناس. الداخلية 40 ريال، القايد، الباشا، العامل، كتحملوا المسؤولية ديال هاد الناس. راه خصكم تدخلوا، ما تخليوش الكره للمنتخبون السياسيين الفاسدين، الدكاكين السياسية اللي ما عندهمش مصلحة في المواطنين. حتى وقت الانتخابات عاد كيفكروا في المواطن، عاد كيشوفوا المواطن، عاد كيقلبوا على المواطن. اذا دخلوا ولقاو الحل لهاد الناس. هاد السيد راه الا دار شي مصيبة في راسو راه كتحملوا المسؤولية ديالكم. السيد الاخر سعيدة في شاح الا دار شي حاجة في راسو راه كتحملوا المسؤولية. راكم كتحملوا المسؤولية ديال هاد الناس. نتحملوا المسؤولية ديال هاد الناس هادو، ما غنتفاهمش معاهم. يوميا كيديروا لنا قرار جديد، يوميا خطه جديدة. البارح جينا لعندهم قال لك السيدي حبسوا هذا الشيء. هادو الموظفين من حبسنا هذا الشيء قال لك نلقاو الحل. اليوم من جينا قالوا لك سيروا فين ما عجبكم. احنا طلعنا عند الرئيس دابا ما كاينش، كتدوي مع الاعداء ديالو، حتى واحد ما كاين، حتى واحد ما مسوق لينا، حتى واحد دايرنا كاينين ولا ما كاينينش. هادشي راه بزاف هادشي. قبل ما شي واحد فينا غيدير في راسو شي حاجة وغيتحملوا المسؤولية ديالهم هما. بين هاد الناس هادو تلاقاو لهم حل.